السلام عليكم متتبعي قناة فيزا فواج ماروك. مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. هذا الفيديو غادي نخصو خصيصا للطلبة اللي غادي يمشيو يكملوا قرايتهم في فرنسا. اذا ما تخليوش عندكم هذا الفيديو بارطاجيو باش كلشي يستافد من هذا الفيديو. اولا مؤخرا ابتداء من 7 افريل اللي داز الطلبة ممكن لهم يدفعوا فيزا ديالهم اونلاين في السيت ديال فرنسا فيزا. كيفاش؟ هاد السيرفيس هذا بالنسبه للطلبه كما قلت لكم اللي غادي يدفعوا فيزا لون سيجور قرايه، فيزا طويله الامد. هاد الطريقه هذه اللي دارت فرنسا كتسمح للطلبه باش يصيفطوا الوثائق ديالهم في المرحله الاخيره باش كتعمر طلب الفيزا، يعني من مور ما كتعمر هذاك دوموند دو فيزا لون سيجور. هاد لوبسيون هادي راه غير للناس اللي غيمشيو يكملوا قرايه في فرنسا، ماشي كاع الفيزات، ماشي زعما الناس ديال فيزا توريست او الى اخره. يعني باش دير هاد القضيه هادي خاصك تكون طالب ديجا تقبلتي باش تكمل قرايه في فرنسا. هاد الطالب هذا غادي يدير كما قلت لكم فيزا لون سيجور، قرايه لون سيجور، ماشي غيمشي يقرا شهرين ونص ولا شي حاجه، ويكون ساكن بطبيعه الحال في بلد فيه الملحقات تابعه للقنصليه القنصليات الفرنسيه اللي كاينين في المغرب، اللي هي تايلس كونتاكت. فين كتمشي كتحط الدوسي ديالك. هاد الطريقه هادي كدار على 4 مراحل، اللي هي كتعمر داك دوموند دو فيزا ديالك في السيت ديال فرونس فيزا. كتدخل السيت ديال فرونس فيزا كتقيد فيه وكتعمر طلب التاشيره ديالك اللي هو دوموند دو فيزا لون سيجور. ملي كتسالي تيكون عندك دوسي كامل نتايا، دوسي ديالك انت ديال الفيزا اللي غادي تحتاجو. كل حاجه كديرها في شي بي دي اف وكتصيفطوا ليهم كل حاجه بوحديتها، يعني كل روبريك بوحديتها، كل روبريك ما تكونش فايته 10 ديال لي دوكيومون. من بعد المرحله الثانيه كتمشي تحط الدوسي هذا في تايلس، كتديه معاك غير كيشوفوه. من بعد ما كتكون نتايا واخد الموعد ديالك من السيت ديال تايلس كونتاكت، قبل ما كتعمر داك الفورميلير وكتصيفط لهم هاد الوثائق هادو، انت كتكون ديجا خديتي رونديفو في السيت ديال تايلس كونتاكت باش تمشي ديبوزي الدوسي ديالك. ثالثا كاينه واحد المتابعه ملي كتاخذ رونديفو بالميل ديالك، كيمكن لك تدخل وكتبقى تابع الدوسي ديالك فين وصل، حيت تايلس كونتاكت كيشدوه تيصيفطوه للقنصليه باش كيتسريط الدوسي ديالك وكيرجع من القنصليه لتايلس كونتاكت. يعني نتايا راه كتبقى متبع الباسبور ديالك اولا الدوسي ديالك فين واصل. رابعا راه هي كتمشي كتاخذ داك جواز السفر ديالك، كتاخذ جواز السفر ديالك من بعد ما كتوصل بواحد الميساج، اولا انت راه كتشوفو نيت في السويفي ديال لا دوموند ديالك في تايلس كونتاكت. كتمشي كتاخذ الباسبور ديالك من تايلس كونتاكت اللي هي اخر مرحله باش تمشي تسافر. اذا دابا غادي ندوزو للطريقه كيفاش تعمر طلب التاشيره بالنسبه للطلبه. هاد الطريقه هذه باش ما شحال من واحد تيخاف يغلط يتبع هاد الفيديو هذا، وان شاء الله ما يكون غير خير.
اذا ملي كتعمر هذا الفورميلير هذا غادي ندوزو للفقره الثانيه اللي هي كيفاش غادي تدخل لي دوكيومون باش تصيفطهم ليهم. من مور ما كتعمر طلب التاشيره ديالك كدوز كيفاش غادي تصيفط الوثائق كما قلت لكم كامله. هاد الطريقه هذه كتسمح لك باش تجرب الدوسي ديالك، يعني باش يجاوبوك في باحسن طريقه وبالزربه. يعني ملي خاصك تاخذ بعين الاعتبار بلي الفيزا ديالك اولا خاصك تدفعها 3 شهور قبل من تاريخ السفر ديالك، والوثائق كاملين اللي غادي تصيفط خصهم يكونوا باينين وواضحين مزيان. ماشي غادي تصور لهم مثلا بالتليفون راه ما غاديش يبانوا، خاصك تسكانيهم عند شي واحد اولا انت اللي عندك سكانيهم باش يكونوا واضحين، باش هما يلقاو راحتهم. وفيشي يكون فورما بي دي اف. لاطاي ديالهم مثلا ديال كل وثيقه خص تكون ماكسيموم 2 ميجا اوكتي لكل وثيقه. الا كانت روبريك ما تفوتش 6 ميجا اوكتي، هذا الشيء واضح. كل روبريك خص تكون فيه 10 ديال الوثائق او ماكسيموم، يعني ما خصكش تفوت 10. هادشي اللي كاين بالنسبه للوثائق اللي غادي تصيفط باش ما تقدرش، حيت بعض المرات الا فتي ديك لاطاي ديال اللي قلت لكم ما غاديش يدخلوا لكم الوثائق كاملين. كل وثيقه خاصك تسميها ودير ليها واحد الرقم باش تسهل عليهم القضيه. هم واحد القضيه ما تيقبلوهاش لي دوكيومون كما قلت لكم راه ما كيتصورش بالتليفون، خصهم يكونوا واضحين مزيان، باش ما يرفضوش لك مثلا. ولا حيت كاين اللي كيصور بالتليفون ولا الورق تيكونوا مكمشين، خص يكون داكشي مأنتك مقاد مزيان. اذا دابا غادي نخليكم الطريقه كيفاش غادي ديروا هاد القضيه هذه. تبعوا معنا الفيديو.
اذا ها حنا سالينا. نتمنى انه هذا الفيديو يكون واضح وباين ومشروح مزيان. اللي عنده شي استفسار او شي حاجه يقدر يكتب لي في كومونتير، انا غادي نجاوبو ولا نعطي نمره التليفون نقول ليه شنو غادي يدير. كنظن بانه الفيديو واضح وباين. كما قلت لكم الوراق اللي غادي نصيفطو خصهم يكونوا فورمات فيشي PDF، يكونوا باينين مزيان باش ما تصوروش بالتليفون او لا، خصك تسكانيهم مزيان باش يبانوا كل حاجه تكون واضحه. الوثائق خلاص راه باينين، الانسكريبسيون اللي غادي تجيب من فرنسا ديال المدرسه، لي ديبلوم ديالك، لا بريزون شارج شكون اللي دارها لك من هنا، الورقات ديال الخدمه اللي ضامنك. ديجا درت واحد الفيديو على الوثائق اللي غادي تحتاجو في الفيزا، نقدر نعاود لكم فيديو واحد اخر يكون باين. حتى الاخر راه باين، غير باش ندير واحد التحديث بالنسبه للوثائق اللي كيطلبوا. حاجه اخرى، لا ريزيرفاسيون ديال لوطيل حتى هي ولا لي بيرجوم. المهم كاع الورقات يكونوا واضحين وباينين مسكانين باش تصيفطهم، باش كتسهلوا عليكم الامور. بلاص ما يجاوبوكم في 20 يوم يقدروا يجاوبوكم مثلا غير في سيمانه حتى يكون الدوسي واصلوا. اذا ما تنسوش تبارطاجيو الفيديو وتابوناو في لاشين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.